السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. على فكرة انا بقالي زمان ما طلعتلكوش كده بوشي، فعايزه اقول لكم بجد وحشيني، وتعالوا نعمل مع بعض صينيه جلاش باللحمه المفرومه. انا عندي اللحمه معصجاها وعينها في الفريزر جاهزه، فاطلعها واعملها مع شويه بطاطس كده محمره وبيض مسلوق وشويه شوربه. وده غدانا النهارده حلو قوي. كان عندي شويه شوربه في الفريزر، طلعتهم بيفكوا عشان اسقي الجلاش بالشوربه. انا بحبه جدا بالشوربه. على فكره من احلى الوصفات للجلاش انه يبقى بالشوربه مش باللبن. هو باللبن مش وحش بس هي اذواق يعني، لكن بالشوربه بيبقى دسم اكتر وطعمه احسن وفي نفس الوقت يعني ايه مميز اكتر. فانا معايا لفتين جلاش، انا هعمله بلفتين صينيه كده محترمه زي ما بيقولوا. هنفك الجلاش بتاعنا على ما نفك اللحمه المتعصجه على الزجاجه اهي، سايبها تفك. طبعا نفك مع بعض كده اللزقه دي اهو. بس كده حلو كده قوي. ونخلي المفرش بتاعها اللي بيبقى تحتها تحت كده زي ما هو، عشان ايه نشتغل على نظافه زي ما بيقولوا. وهفكها واحده بواحده. بصوا بقى شايفين كده ما شاء الله. هدهن بس الصينيه بتاعتي او الصاج بتاعي بماده دهنيه كده الاول، حاجه خفيفه. هثبت بس المعلقه عشان مش عايزين اهو. يا رب تكون كده واضحه. بصوا بقى انا هحط ورقتين 3 بورقتين 3 عشان مش عايزاها تبقى ايه دسمه قوي، ان الشوربه هتديها دسامه، وكمان لما بندي الماده دهنيه فده برضو بيديها ايه دسامه. ماشي. وانا حاطه زي ما قلت لكم ايه لفتين بلفتين او 3 ورقات مع بعض. خليكي عاقله زي ما انت ماشي. خلاص ادي الماده الدهنيه. بصوا بقى هحط نص الورق اللي هو الورق ده كامل اهو. انا عايزاه ايه ما تبقاش رقيقه. اما بعمل لفه جلاش واحده على صينيه كبيره بتبقى رقيقه قوي يا جماعه، فاحنا مش عايزينها رقيقه قوي. احنا عايزينها كده ايه ماسكه نفسها كده حاجه كده تملى العين زي ما بيقولوا. نزود بس شويه كده اهي بس كده. وهحط بقى ايه هقسم دول برضو على مره او اتنين بالظبط كده. نعدل الصاج بتاعي واديها برضو ايه كمان الرصه دي. وانا بسيح بقى الشوربه، انا ببقى عين بقى شويه شوربه في الفريزر، فايد مني لحمه معصجه بعينها برضو في الفريزر كده. فاجي الوقت بقى اللي استخدمهم بقى انا مش عارفه محتاره النهارده اعمل ايه. لا مش هبقى محتاره بقى، اضبط دنيتي. بصوا بقى كانت عندي لحمه اهي متعصجه جاهزه في الفريزر. شايفين وقت الازمات بتعمل معانا ايه؟ هننزل بقى هنا كده بالظبط، هنزل بالظبط هنا زي ما انتم شايفين كده. سيحتها وسخنتها عشان تبقى ايه سايحه كده ببعضها. والشوربه بتاعتي برضو ايه جاهزه، بفكها بس على النار. شايفين ما شاء الله. هكمل بقى ايه بقيه الطبقات. بس كده خلاص. طلع بقى ايه اللفه التانيه، بس عايزه اطفي على
على الشوربه خلاص هي بتغلي اهي، واسقي واحط في الفرن على طول. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. يا بركه الصلاه على محمد ان شاء الله. نجيب سكينه كويسه بقى ونقطع ايه القطع بتاعتها، خليها قطع كبيره حلوه كده، اللي ياخد قطعه يعني ايه ما شاء الله يشبع منه. اللحمه بتبص، شايفين ما شاء الله. هنجيب بقى الشوربه بتاعتنا. بصوا بقى الشوربه بتاعتي بعد ما فكت يا جماعه، شايفين الجمال؟ حاجه الله اكبر، عظمه العظمه زي ما بيقولوا اهو. هسقيها بقى شوربه. شايفين ما كنتش برضو كتر الماده الدهنيه عشان عارفه ان الشوربه بتاعتي دسمه مش محتاجه كتير. بصوا بقى انا سقيتها اهو، هسيبها ترتاح دقيقتين ومشغله الفرن بتاعي. اول ما يسخن هدخلها الفرن على طول. ما شاء الله انا ما رضيتش ازود ماده دهنيه ما بين الطبقات زي ما قلت لكم علشان الشوربه دسمه، فهحطها في الفرن كده بس ما ترتاحش. بصوا بقى انا خلصت الاكل بتاعي خلاص، وده المخلل وده الجلاش، حاجه ما فيش بعد كده. شايفين ما شاء الله تحفه. غدانا بسيط متواضع سهل، حاجه كده نعدي بيها اليوم اهو. شويه جلاش زي العسل نستاهل بقكم، مع شويه سلقنا بيض وشويه مخلل، كوبايتين عصير كده يرد الروح. استنى عملت لهم شويه عصير جوافه برضو. النهارده غدا بسيط وسهل وحاجه مش مكلفه، حاجه من البيت يا جماعه. مش لازم كل يوم نفتكس بقى ونعمل ده. بصوا كده زي ما نكون بنعمل بطاطس وبيض ورز، هو ده كده النهارده. حاجه بسيطه وخفيفه وحاجه كلها من التلاجة. يعني اللحمه كانت في الفريزر والجلاش كان عندي وشويه بيض وشويه مخلل، وعملت لهم كوبايتين عصير وخلاص كده. صينيه الجلاش دي هتعجبكم قوي، وده وجبتنا النهارده، وحاجه بسيطه كده وسهله. بس في امان الله، مع السلامه، يا رب الفيديو يعجبكم.